هذا نحن هلا بداية الطلعة، قمة الطلعة عند هالعلم. وهذا سور ضمن القلعة في بيوت، هاي البيوت ومسكونة يعني. وهذا سور القلعة، جزء من سور القلعة. أبدا أنقرة بكاملة بتبين عليك. أنا واقف على زاوية من زوايا السور. وهذا السور تبعه بزوايا متعددة، وكبير القلعة يعني كلياتها مسكونة، يعني كلياتهم هدول غالبيتهم داخل السور ليك يعني. وفيها جامع كمان.